اغلب المغاربه تيعرفوا ان الحسن الثاني تعرض لجوج محاولات انقلابيه، وحده في الارض وحده في السماء، ولكن قليل اللي تيعرف التفاصيل ديالها. اليوم غادي نهضروا على المحاوله الانقلابيه اللي وقعت في الارض في الصخيرات سنه 1971. قبل ما نهضروا على الانقلاب خصنا نعرفوا اولا شنو هي الاسباب اللي خلات المذبوح محمد المذبوح اللي هو الراس المدبر ديال هذا الانقلاب، شنو الاسباب اللي خلاته انه يحاول يقلب النظام في المغرب ويدير اسقاط للملكيه. المذبوح كان قريب بزاف من الحسن الثاني، وكان هو مدير الديوان الملكي في ذاك الوقت. واحد النهار المذبوح كان في الولايات المتحده الامريكيه في شي مهمه تما، واكتشف شي وثائق اللي كتورط شخصيات نافذه في الدوله في ملفات ديال الفساد، وكتب تقرير للملك. قال لي اودي اش كاين، لكن رد الفعل ديال الملك ما عجبش المذبوح، ما كانش بالطريقه اللي بغاها المذبوح، يعني كأن الملك غير مبالي بملفات ديال الفساد اللي كانت كتوقع. هنا المذبوح صمم باش يدير شي حاجه باش يغير الاوضاع وينهي الفساد اللي كان منتشر بشكل كبير في الدوله المغربيه، لان المذبوح كان معروف عليه ان يديه نقيه وانسان نزيه وما تيبغيش الفساد. نهار 10 يوليوز 1971 كان الملك في قصر الصخيرات هو وكبار الشخصيات مغربيه واجنبيه كيحتفلوا بعيد الميلاد الملك 42. في الجهه المقابله عند الانقلابيين محمد المذبوح ومحمد عبابو، هاد الجوج ديال الريوس هما اللي خططوا ونفذوا الانقلاب. كاين اللي تيقول حتى اوفقير كان معاهم، محمد اوفقير، لكن هو ما دخلش معاهم في التخطيط والتنفيذ، فقط عطاهم موافقه وقال لهم الا صدق لكم الانقلاب انا معاكم، ما صدقش لكم الانقلاب غادي نذبحكم. المذبوح كان ناوي يدير انقلاب ابيض بلا ما تطيح حتى شي قطره ديال الدم، كان ناوي انه يحاصر قصر الصخيرات ويستغل وجود اغلب النخبه السياسيه والاجتماعيه والعسكريه في القصر، وكان باغي ينفي الملك والاسره الملكيه خارج البلاد. كان عنده جوج اقتراحات، الولايات المتحده الامريكيه وفرنسا. كان باغي يعطي للملك فرصه ديال اختيار الوجهه، وكان باغي يفرض على الملك انه يتنازل على العرش ويسلم السلطه، من بعد يشكل قياده عسكريه ويحكم المغرب بخير وعلى خير. الكولونيل محمد عبابو مدير المدرسه العسكريه هرمومو، هذا عبابو هذا كانت فيه الشروط اللي كان كيقلب عليها المذبوح. السيد عنده كاريزما ديال القياده خطيره جدا. جميع الضباط وضباط الصف في المدرسه العسكريه كانوا كيضربوا ليه 1000 حساب، والاوامر ديالو ما كان حتى شي واحد تيزعم انه يناقشها معاه. تلاقى المذبوح مع عبابو في شي فيلا من الفلل واقترح عليه الفكره ديال الانقلاب. عبابو وافق في البلاصه، ما خيبش الظن ديال المذبوح، بالعكس كان جد متحمس للفكره. المذبوح هضر مع عبابو في تفاصيل ديال العمليه الانقلابيه، قال لي اودي حنا داكشي بغينا يكون حسي مسي بلا صداع بلا غوات، غادي نحاصروا القصر، غادي نشدوا الشخصيات اللي عندها وزن في البلاد، غادي نشدوهم نحبسوهم، غادي نشدوا الملك نزيروه يتنازل لينا على العرش، وحنا ناضيين بخير بلا ما طيح حتى شي قطره ديال الدم. المهم عبابو وافق على الخطه، حيث اصلا ما يمكنش ليه يعارض. المذبوح اعلى رتبه منه، جنرال ماشي كولونيل، والمذبوح هو اللي قريب بزاف من القصر وهو اللي عارف الخبايا ديال الحكم. عبابو غير مساعد، ولكن هو ما بانش ليه في هذه القضيه ديال الانقلاب ابيض ما انقلاب ابيض. هو يؤمن بان اي انقلاب ما فيهش دم ماشي انقلاب كاع. اول تحدي كان عند المذبوح وعبابو هو كيفاش غادي يقنعوا التلاميذ ديال المدرسه العسكريه هرمومو باش يديروا انقلاب ويصفيو الملك. القضيه ماشي سهله، ولكن عبابو قال للتلاميذ ديالهم راه نهار 10 يوليوز ان شاء الله غادي تكون عندكم مناوره عسكريه في بن سليمان، غادي نشوفوا الجاهزيه ديال الجيش، وراه هذه المناوره كانت غادي دير واحد النخبه عاليه بزاف من الجيش، ولكن انا توسطت لكم وكذا وهضرت مع الجنرالات باش يعود الشرف ديال هذه المناوره هذه للمدرسه ديالنا، فما تخيبوش الظن ديالي، وراه نهار 10 يوليوز ان شاء الله غادي يكون عندكم موعد مع التاريخ، وهذه المناوره هذه غادي تكون بالذخيره الحيه، يعني القرطاس ديال بصح. هنا الضباط تعجبوا، ويلي كيفاش هاد التلاميذ هادو مازال يلاه تيقراو وغادي يديروا مناوره عسكريه بالذخيره الحيه، يعني ما دخلتش لهم للراس. ولكن ما يمكنش انهم يناقشوا مع السي عبابو، اذا كلشي زين سير على الله.
نهار 10 يوليوز 1971 مع الجوج ديال الصباح خرجوا التلاميذ من مدرسة هرمومو. هذه مدرسة هرمومو كاينة نواحي ديال صفرو، بعيدة على الصخيرات بشي 300 كيلومتر تقريبا. التلاميذ كانوا ما بين 1200 ل 1400 تلميذ مدججين بالسلاح. مع 12 ديال النهار وصلوا لبوقناد، المنطقة بعيدة على مدينة سلا بشي 15 كيلومتر تقريبا، ولقاو عبابو كيتسناهم تما هو شي شخصيات عسكريه مهمه. ومن هاد الشخصيات هادو الاخ ديال محمد عبابو سميتو محمد عبابو. محمد عبابو هو قائد ديال الانقلاب، محمد مساعد ديالو الاخ ديالو انضم ليه في بوقنادل باش يعاونوا في العمليه. هنا عبابو جمع الضباط ديالو، يعني الضباط ماشي التلاميذ ما عارفين والو. جمع الضباط قال لهم غادي نمشيو نحاصروا جوج ديال البنايات، ما جبدش ليهم الحس ديال القصر. غنمشيو نحاصروا جوج ديال البنايات، الاجانب غادي تشدوهم ديروهم في الشاحنات وتخرجوهم، ما تبقى غادي تحاصروهم وتخليو حتى شي واحد يفلت. اضطريتوا انكم تيريو في بنادم تيريو فيه، ما تعقلوا على حتى شي واحد. من هنا من بوقنادل للصخيرات نتوما راكم في منطقه حرب. هذه هي الهضره اللي قالها عبابو للضباط في بوقنادل. في الدخله ديال الصخيرات ملي وصلوا للصخيرات انقسموا لجوج ديال المجموعات، مجموعه دخلات من الباب الجنوبي وترأسها عبابو، مجموعه اخرى دخلت من الباب الشمالي من جهه الرباط ترأسها خو عبابو. وكإشارة راه القصر ديال الصخيرات ما كانش معروف بحال دابا، كان ما معروفش بزاف، معروف غير عند الناس اللي قراب تما للصخيرات. الناس ديال الرباط وتمارا مثلا هما اللي كانوا عارفين داك القصر. وحتى عبابو في الهضره ديالو مع الضباط راه ما جبدش ليهم السميه ديال القصر، فقط قال لهم بنايه. دابا غادي تبدا الروينه ديال بصح، وغادي يتم اقتحام قصر الصخيرات اللي فيه الملك، وزراء، سفراء، شخصيات. المهم غير الشخصيات المهمه كيحتفلوا بعيد ميلاد الملك 42. اول ما دخل عبابو للقصر وقف عليه ضابط دراكي بغا يحبسو، قال ليه مون كولونيل هذا راه قصر، يعني ماشي قشله، ماشي بلاصه العسكر. قال ليه عبابو حيد من الطريق. الدراكي تعكس، جبد السلاح، الدراكي جبد السلاح ديالو تيرا عبابو ما حموش، جابها فيه الكتف. وكانت هذه اول قرطاسه في هذا الانقلاب، هذه كانت على عبابو. اول قرطاسه في الانقلاب كانت على عبابو بالزربه جبد السلاح ديالو، تيرا في الدراكي ضربه وحده جابها فيه للراس، جابو دوده في الارض. عبابو كان معروف بالمهاره ديالو في التير. العجيب في الامر هو ان الانقلاب كان غادي يسال، يكون غير قدر الدركي انه يميز شويه ويدور جهه الراس ويقتل عبابو، كان الانقلاب غيسالي. ولكن ما كتبش واستمر الانقلاب. هنا عبابو عطى الامر ديالو لجميع التلاميذ، كل شيء، تلاميذ، ضباط الصف، قال لهم اطلقوا النار على غير العاده. فخصو يحترم التراتبيه ديال الجيش، يعني يعطي الامر ديالو الاقل منه رتبه وهي غاديه. هو لا، كل شيء اطلقوا النار. عاش الملك لنقتل الخونه، هكا كيقول عبابو في الانقلاب، عاش الملك لنقتل الخونه اطلقوا النار. يعني بنادم ما كاينش شي هدف محدد. وكما قلنا قبل المجموعه الانقلابيه تقسمت على جوج، وحده دخلت من جهه كازا وحده من جهه الرباط. هذوك اللي دخلوا من جهه كازا كيسمعوا القرطاس، وهذوك اللي دخلوا من جهه الرباط كيسمعوا القرطاس. عبابو قال لهم راه غادي نمشيو نحاصروا بنايه وراه كاينين مشاغبين تما، يعني كل واحد تيسمع القرطاس تيقول بلي هادو هما المشاغبين. يعني ما هما راه غير هما نفس المجموعه، غير بقى يسمع على جوج وشي تيسمع القرطاس ديال شي. تما بدات الفوضى، بداو التلاميذ كيتيريو والمعروضين ديال الملك، كل واحد فين شده، كاين اللي مشى جهه البحر. المهم كلشي باغي يهرب من هذا الجحيم هذا. غيتلاقاو رئيسي الحرب، المذبوح وعبابو. المذبوح اللي كان باغي انقلاب ابيض، عبابو اللي حول هذا الانقلاب ابيض الى انقلاب احمر. المذبوح دار في عبابو قال لي ويلي اش هادشي، اش هاد التبوريده هادي، واش انا قلت لك دير هادشي. جاوبو عبابو ببروده، مون جينيرال هذا نهار كبير والرجال ديالي كيحتفلوا، واش اليوم ماشي ديال 12؟ محمد الرئيس كتب في المذكرات ديالو، هذا محمد الرئيس كان الطين ديال عبابو في الانقلاب، ما كانش كيتفارق معاه. قال بان المذبوح قال لعبابو الملك راه تنازل عن الحكم والتنازل ديالو هو في جيبه، ولكن يلا نمشيو نهضروا معاه انا وياك الراس في الراس. هنا عبابو ما فهمش، قال لي كيفاش ياك تنازل على العرش، اش بغينا حنا مازال نشوفو غير الغرض فقط. المذبوح قال لي لا ضروري خصنا ندوزو المرحله المقبله وخصنا نمشيو نشوفو الملك انا وياك الراس في الراس وبدون سلاح.
عبابو قال لي الا كان ضروري نمشيو نشوفوه، راه ما يمكنش نمشي بوحدي، ضروري نمشيو معايا الجنود ديالي. والو المذبوح حلوف وقال لي اودي راه يلاه ما تخاف والو، راه كدا كدا غادي نمشيو معاك، نمشي انا وياك الراس في الراس، ما تخاف والو على حسابي. عبابو قال مع راسو شي قالب هذا ما فيهاش تخرجيش، هذا غيدير ليا شي قالب. ولكن واخا هكاك ظهر بموافقه، قال لي يلاه نمشيو نشوفو هذا الملك هذا، سير على الله. ودار عند دوك الجنود اللي معاه والضباط، غمزهم قال لهم تبعوني. هنا غيوقع واحد البلان، وهو اللي غادي يبين لعبابو ان المذبوح باغي فيه الخدمه. غادي معاه تابعو باش يمشيو عند الملك. المذبوح دار عند شي ضباط قال لهم قلبوا مزيان ما تخليو حتى شي واحد يفلت. مزيان. دار عند عبابو قال لي يلا معايا، هو راه الملك راه هنا، يلا نقلبوا عليه. ويلي كيفاش يلا نقلبوا عليه؟ ياك قلتي انه استسلم والتنازل ديالو عندك انت في جيبك، كيفاش يلا نقلبوا عليه؟ هنا تفرتكات الرمانه، وكل واحد اتهم الاخر بالخيانه، وكيقولوا ان عبابو خمس شي تلميذ من التلاميذ ديالو باش يتيري في المذبوح. وهذا الشيء اللي كاين، شي واحد تيرا في المذبوح، طاح المذبوح، وتما كانت النهايه ديالو. وبقى عبابو هو القائد الاول والامير الاول والاخير في الانقلاب. ملي غبر الاثر للملك وما قدرش يلقاه، قرر عبابو انه يمشي للرباط ويخلي خوه والمجموعه ديالو تبقى الحاصره القصر. من بعد ما دوزو تقريبا شي 3 سوايع في القصر كلها قرطاس، وصل عبابو والمجموعه ديالو للرباط، وبالضبط مشى سيطر على القياده العليا ومقر الاذاعه والتلفاز. وبالصدفه كان الفنان عبد الحليم حافظ كاين تما في مقر الاذاعه والتلفزه اللحظه ديال دخول واقتحام الجنود للمقر، وطلبوا منه انه يقرا بيان الانقلاب، ولكن اعتذر لهم، قال لهم في الهضره، قال لهم انا راه مصري، ما يمكنش انني انا مصري ونقرا بيان الانقلاب ديالكم نتوما في المغرب. المهم دوزو عليه وقرا عبد السلام عامر اللي هو ملحن مغربي، وجبد على راسو الحل صراحه، جبد على راسو الحل اللي فشل الانقلاب، لانه غادي يتهمش وغادي تسمعوا الاغاني ديالو. من بعد ما دع بيان الانقلاب اللي كان كيقول هذا البيان ان انقلاب عسكري وقع في المغرب، وان الملكيه انتهت وما غاديش باقي يحكمونا اصحاب القجاج والسوالف، كان كيقصد النخبه الفاسيه اللي كانت كتسيطر على الثروات المغربيه في ذاك الوقت. من بعد ما تداع بيان الانقلاب في الاذاعه الوطنيه، غادي يمشي عبابو يسيطر على القياده العليا، وتما غادي يخبر الجنود باسباب الانقلاب وغادي يطمن معهم وكذا، حتى ولا بعضهم تيقول عاش عبابو. اخ ديال عبابو اللي بقى في الصخيرات خلاها وجات مع خوه للرباط، وهذا الشيء اللي خلى عبابو يدور فيه ويقول له واش انا خليتك في القصر باش تزيد تقلب على الملك وانت جاي تابعني هنايا؟ وهنا تكفسات الامور بالنسبه لعبابو والمجموعه الانقلابيه ديالو. بدات المحاصره ديال الانقلابيين، واول واصلين كان هو الجنرال البوهلي، جمع واحد الوحده خفيفه ديال الامن، وكان هذا البوهلي هذا ما كيتحاملش مع عبابو، جا باش يسيطر على الاوضاع وينهي الانقلاب. خرج عند عبابو باش يشرح ليه اسباب الانقلاب ويحاول انه يقنعه باش ينضم للانقلاب، لكن البوهلي كان ملكي ورفض باش ينضم لعبابو، ورفع السلاح ديالو على عبابو، وعبابو نفس الشيء رفع السلاح على البوهلي. وعلى طريقة رعاة البقر في أمريكا تيراو في بعضياتهم، البوهلي طاح ميت في البلاصة، عبابو وبقى بين الحياة والموت. هنا عبابو طلب من أحد المساعدين ديالو اللي هو عقا باش يقتلو. عقا تردد، ولكن في الأخير استجب للأمر العسكري وتيرا في الرئيس ديالو. تما مات عبابو وانتهى الانقلاب. أتباع عبابو من ضباط وجنود دخلوا في واحد الحالة من الارتباك والفوضى، وبداو كيهربوا من مقر القيادة العليا، وبقاو مشتتين في شوارع الرباط كيحاولوا يهربوا من الوحدات العسكرية اللي حاصرت المكان. وكاين منهم اللي سلم راسو إيمانا بمقولة ما ديرش ما تخافش، لأن أغلب التلاميذ أو الجنود كان كيتسحاب لهم أنهم في مناورة أسباب الهروب ديال التلاميذ والجنود في الرباط. جا واحد الكوموندو كان في مدرسة هرب أمو، كانت تنقل منها قبل شي عام من الانقلاب، قال لهم اودي أنا الكوموندو ويا سلموا راسكم، راكم كتعرفوني، سلموا راسكم، راه ضحك عليكم عبابو، غير سلموا راسكم ما تخافوا والو. استجبوا ليه التلاميذ بحكم انهم كيعرفوه
بداو تيحطوا السلاح، حط السلاح، شد الصف، حط السلاح، كيحطوا السلاح ديالهم وتيديروا الصف. هي تجي نعم سيدي واحد مولاتي الدبابه، مولات الرويض، هما صحابهم بغات غير تحبس الطريق ولا شي حاجه، ويبدا الرشاش اليوم مات تقريبا شي 130 تلميذ في هذه الحادثه هذه. المهم تم القبض على قاده الانقلاب وعلى اي واحد عنده علاقه من قريب او من بعيد بهذه المحاوله الانقلابيه الفاشيه، وحتى اللي ما عندوش علاقه كاع. وفقير استغل هذه المحاوله الانقلابيه باش يصفي الحسابات ديالو وينقي الجيش. اي واحد عنده حساب كان عنده حساب مع وفقير كان تيعدمو، لان الحسن الثاني من بعد ما خرج عطى الصلاحيات ديالو لأوفقير وقال ليه تكلف. ونهار 13 يوليوز 1971 مع 11 الصباح، يعني اقل من 48 ساعه من بدايه الانقلاب، تم اعدام تقريبا 10 من قاده الانقلاب في معسكر مولاي اسماعيل نواحي الرباط. اما باقي التلاميذ والضباط فتحاكموا محاكمه عسكريه نهار 22 فبراير 1972. تحكم على محمد الرئيس بالاعدام، هو الوحيد اللي تحكم بالاعدام في المحاكمه العسكريه لانه اعترف بانه قتل القبطان بوجمعه. اما خو عبابو وعقا و74 متهم اخر فتحكموا بالمؤبد. اما الباقي كاين اللي خدا تفرقات عليهم 5 سنين، كاين اللي خدا 5 سنين، عام، وما تبقى خدا براءه مخلطه بالعار، لان واخا خداو براءه الدوله مشاتهم وخدموا في شي وظائف سلم 2 سلم 3، ومنهم اللي دفعوا للبوليس او وظائف اخرى في الدوله، ولكن دائما الطلب ديالهم كان كيترفض. المهم عاشوا حياتهم منبوذين في هذا البلد السعيد. اما الحسن الثاني وكيفاش دار تنجا من المحاوله الانقلابيه، الروايات كتقول انه اثناء الانقلاب تخبى في المراحيض ديال القصر هو وفقير وشي طبقه اخرى، لقاوهم واحد المجموعه من التلاميذ تما في المراحيض، شدوهم وملي عرفوا الملك قال لهم واش كديروا؟ قالوا لي اودي حنايا هنايا باش نحميو الملك، راه في خطر، انت في خطر، وحنا هنا لحمايتك. قال لهم هادشي راه ما منه والو، وبين لهم. المهم هو هاد الفيديو هذا شوفوه، راه الحسن الثاني كيوصف كيفاش جا من المحاوله الانقلابيه ديال الصخيرات. Des soldats qui étaient là-bas, des cadets, me fit. Pour vous parler très franchement, j'étais à peu près convaincu qu'ils m'entraînaient dans un recoin afin de pouvoir m'exécuter dans la plus grande tranquillité. Lorsqu'il se vit à l'abri des regards indiscrets, il se mit au garde à vous. Je lui commandai repos, il se remit au repos. Je lui recommandai garde à vous, lui tendais ma main et lui dis qu'attendu pour baiser ma main. Ce qu'il fit. Alors je lui dis, mais qu'est-ce que c'est que cette histoire? Il m'a dit, on nous a dit que le palais était attaqué, que votre majesté avait des ennemis et nous sommes montés. Maintenant, je tiens à vous dire que vous en avez encore des ennemis, veuillez vous cacher. Je lui dis non, appelle tes camarades, baissez les canons de vos armes, suivez-moi. Et c'est alors que je tins ce langage à un groupe de 6 ou 7 cadets en leur disant: il est inadmissible que vous ayez fait de l'armée royale ce que vous en faites maintenant. Cela est indigne et non conforme à ce que j'attendais de vous. Immédiatement, quelques-uns se mirent à pleurer et nous avons récité la Fatiha, qui est la première sourate du Coran. Et je dois dire qu'à partir de ce moment-là, ça a été le dernier épisode, l'épisode du dénouement, qui a fait que j'ai pu récupérer tous les officiers qui étaient prisonniers et les expédier dans les différentes régions ou les différents services